منا إلا كريم وما أهانهم إلا لئيم. أنا ما بجيب بنت الناس بهينة، فهمتوا علي كيف؟ قلت لكم أنا بموضوع العصبية، مو كل شيء لازم يتعصب عليه، والله صحته الواحد ونفسيته. ورفقة بالقوارير، ما فهمت عليك. أنا كمان بعصب من أبسط الأشياء. لا، ما بصير الواحد يعصب من أبسط الأشياء. خليك رايق، خليك رايق. ما في شي مستاهل تعصيبك. هلا يا سحر يا خيي، أنا بظهرك والله للموت، وأنا بظهركم كمان لآخر العمر. أنا بعصب بسرعة، بس قلبي الطيب بكلمة بتضحك عليه. ما شاء الله عنكم، كل أمة الله هيك، كله قلبه طيب، كله بكلمة بيروق. هيك لازم الواحد يكون، مو بس كلام، لا عن جد. روقوا على بعض، روقوا على بعض. شو صار معك امس؟ تسحرت منيح؟ فل الحمد لله. منور يا قلبي، هذا نوركم. وين ساكن بلبنان؟ ساكن ببيروت. امبارح كنت تعبان والله، كنت تعبان وفتحت لكم live. والنعم من أهل إدلب، حياكم الله. محمد نحن نكبر فيك وأنا بكبر فيكم. بصيدا، هلا أهل صيدا الغوالي. لا يا ساعة ال live ما بعرف والله. شو هاد؟ في شي مو عاجبني أنا. شفتوه معي ولا ما شفتوه؟ شو هي 99,700؟ طب شو اليوم للمية وطلوع؟ حرام، حرام هذا الرقم هون وهون. وينه؟ ايوه هي 100,000 حلوين والله. التيك توك والانستا ما بيسووا بدونك، الله يخلي لي اياكم. طرابلس والله بدي جاي، طلعت من فترة على طرابلس أنا، بس من فترة يعني فترة فترة، مو فترة بسيطة، فترة 2019، ب 2019. انت دلبي؟ لا انا شامي. حمادة شو صار بالخاتم اللي انكسر على ال live؟ انكسر، كسر الشر وأنا بخير، صعبة ترجع وتخدعني. مطقطق حلقي والله. كباية شو بدي لكم؟ كباية مي مع كباية هيك صوص ثلجة عرقانة. ولي على قلبي أنا، حاسس فيني يا عدي ها. الصوص ما طيب تصطفلي، تصطفلي مو طيب، مو طيب. لا بالنسبة عندي أنا شو بدي لكم، أطيب المشروبات الصوص. وين ببيروت؟ بنص بيروت، كأنه دواء غسيل السوس. ما بتعرف طعمة تمك، سامحيني. بعدين سوس عن سوس بيختلف، يعني أكيد أنا هلا ما حروح جيب سوس صاير لونه بني ودوق السوس وأقول لكم السوس مو طيب. لا، أنا بدي أشرب شغلة وبدي آكل شغلة وأكلها عند أهلها، عند أهلها، لأنه إذا ما أكلتها عند أهلها وما عملتها عند أهلها حقرفها للشغلة، حشو نعمة الله. بشكل عام عم بحكي أنا. فعرق السوس ما في أحلى منه. بتصدقوا اني انا بشرب سوس اكثر ما اشرب تمر هندي؟ عرق سوس ان شاء الله بيطق عرقه اللي بيضايقكم. دخيل ربك number 1 والله على عين. وانا بشهد. على شو بتشهدي يا نور؟ على السوسات؟ من حبيبي انا رد علي وقول. حمادة حبيبي انه بتحب السوس. بتعرفي اني بحب السوس، ما شاء الله عنكم. فانزاتي الحلوين بيعرفوا عني شغلات انا ما بعرفها. شو لون بشرتك؟ حنطي. اقول لك صايم وبتغني؟ والله لا تواخذنا، يعني شو صار يعني؟ شو صار يا مولانا يا سيدنا الشيخ؟ ديننا يسر، ديننا يسر يا قلبي، يسر مو عسر. غني واعمل اللي بدك اياه ضمن الحدود. ما في مثل التمر هندي. والله يا فوفو خانم، انتي بدك تمر هندي، انا بالنسبة لإلي السوس بعد السوس. هلا حمادة. السطر الحبيب، اخبارك؟ والله تمام الحمد لله، اخبارك حبيبي يا حمادة؟ الله يسعدك. حياك الله. كيف صحتك؟ حبيبي حبيبي حبيب قلبي والله، على راسي. من ادلب. من ادلب، والله والنعم، حياك الله. والنعم فيك حبيب الروح، انت وكل اهل ادلب. والله شكلي حبيتك. كفي كفي حمادة كفي. حبيبي يا عبد الله. نلعب جولة حمادة. حمادة نشواتي، والله شكلي حبيتك. هلا سؤال بس. قلبي لك يخرب بيتك. انا شفت ايه. انت شخصية كوميدية انت؟ شو؟ شخصية كوميدية عامل هذا style مشان style شو؟ لا لا لا، بس انا باكلهم باكلهم، بتسلى فيهم. والله. شباب لا حد يكبس، طيب لا حد يكبس، لك وقفة التكبيس شوي. ابوس راسك. شباب الكل يعمل له follow لحماده. حمادة من ايمت بكورونا يمكن طالع هاي الغنية، والله شكلي حبيتك، صح؟ انا قبل 60 كورونا، انا من 2016، قديم كثير انا. اين غنية طلعت بكورونا طيب؟ اول اغنية نزلتها بالكورونا الحجر الصحي، هي ب 2020. ايه ايه صح، الحجر الصحي، صح، الحجر الصحي مجنني مضيع. هذا كم الساعة عندك؟ عندي 2:30. حيكم يا ملوك، حيكم يا اسود، بوب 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 بوب، حيكم على التكبيس، يسعد دينكم. حمادة انت بلبنان ولا بتركيا؟ انا حاليا بلبنان. بلبنان. بلبنان ايه. حلو. ايه والله. انت وين؟ انا بطرابلس. عشت؟ الله يحميك يا رب. حبيب قلبي يا حماد. شباب من كل امير، من كل اميره وردي على ال double. اي شخص يبعث ورد الكل يتابعه، اي شخص يبعث ورد الكل يتابعه يا رجال. بوب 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 بوب. يسعد دينكم على التكبيس. طولوا بالكم شباب، طولوا بالكم، طولوا بالكم ليجي ال double. اجى ال double، شدوا ورد على ال double. ورد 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 ورد. يعني بيقدم تقريبا هلا على الساعة 6 إلا شوي. شوف لكم ايمتى بيقدم يا شباب، يا شباب ويا صبايا. بيقدم، بتذكر امبارح 48، 45، بس شوف لكم ايمتى. ايمتى جاي دبي؟ يسعد دينك يا محمد. قريبا قريبا جدا. 5:47، 5:47 بقد يا شباب؟ يعني على 5:51 تقريبا. تفرق هي المناطق بس. اخباري انثى العقرب تمام. شقد الساعة عندك حاليا؟ الساعة عندي حاليا 2:34، يعني هانت. انا فكرته ابو الشباب عم يعمل شخصية كوميدية والله، مثل ياسين بقوش وكذا. ايه بلبنان بتختلف على حسب مناطق حبيبي الأذان. حمود كيفك؟ بألف نعمة الحمد لله. حمادة امبارح فطرت بسوريا أو بلبنان؟ لا أنا فطرت امبارح بلبنان. ايه بلبنان امبارح. أنا عايش بالإمارات، بالإمارات يأذن الساعة 6:30 والله. هذا غاص ما عليك ومال الناس يا عمي، شو بدك بالعالم؟ الله يعين الناس. احنا بالعراق يأذن عنا 6:19 والله. لا لازم ابكر عنكم بالعراق. انا كنت سافر من تركيا على اربيل، اصوم باربيل، لانه الصيام باربيل بجنن، بيفرق ساعتين عن كل الدول. اي والله قعدت لي تقريبا شي 20 يوم برمضان. بدي اروح اتجوز. مستر يسعد دينك مستر. حمادة حبيب القلب، تشرفنا. بدك شيء؟ الله يحميك، دير بالك حبيبي حمادة، الله معك، يلا سلام. هلا عيني هلا. دخيل ربك يا حمادة، أنا بنت فلسطين متابعتك والله، على عيني الشرف. من قلب الأردن. أم أيلول، سارة، سارة يا سارة، الله يسعدك، يسعدكم. حمادة عم يغلبك رمضان ولا أنت اللي عم تغلبه؟ والله أنا اللي عم غلبه. فديت عيونك الحلوين، الله يسلمك. مين مضايفني انستا يضيفني انستا يا شباب. اللي مضايفني انستا يضيفني انستا. موت فيك يا حمادة، بعيد الشر عن قلبكم، بعيد الشر عن قلبكم. من هلا عم اقول لك انت بدك تغني بعرسية، اما ما حاتجوز تمام؟ لا تبشر. هيا يا سيدي، اذا زواجتك موقفة اني انا اجي اغني بعرسك تبشر، تبشر. انا بلبنان، كل سوريا وكل لبنان وكل امة الله عرفتك انك بلبنان. حاج تنسخ وتلصق يا محمد، يا محمد شو قصتك يا محمد؟ أنا بنت من فلسطين متابعتك، حياك الله. عامرة إن شاء الله، صحتين وألف هنا. صيام.